أعلنت وزارة الدفاع المصرية أن القوات البحرية نفذت تدريبات قتالية تهدف إلى فرض السيطرة البحرية على المناطق الاقتصادية في البحر وتأمين الأهداف الحيوية في المياه العميقة. وتم خلال التدريبات تنفيذ تشكيل بحري قتالي يتكون من وحدات بحرية ذات تنوع قتالي، وعلى رأسها إحدى حاملات المروحيات من طراز مسترال. وتضمنت التدريبات إطلاق الصواريخ من الغواصات من طراز هاربون المضادة للسفن. وقال الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي إن بلاده مستعدة للمساهمة في إيجاد حل سياسي شامل للأزمة الليبية ووضع حد لبؤرة الإرهاب هناك. المسألة الليبية في القريب إن شاء الله خلال الشهور القليلة القادمة نكون أوجدنا حل ليها، حل شامل فيما يخص، وهذا الحل حل سياسي بالطبع عشان تبقى بؤرة الإرهاب اللي بيتم دفع المقاتلين والذخائر والأسلحة من خلالها إلى دول الجوار بما فيهم مصر تنتهي بشكل كبير. كما شدد الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي على ضرورة تعاون جميع الدول في مكافحة الإرهاب والرد بحسم على الدول الراعية له. الإرهاب لن نستطيع أن نواجهه إلا بعمل جماعي، ليس فقط بواسطة الدول اللي هي بتواجه الإرهاب، ولكن بكل الدول الإفريقية بل والعالم كله. دي نقطة. النقطة الثانية بصراحة يجب أن نتعامل بحسم مع الدول التي تقوم بدعم ورعاية الإرهاب، ولا ننظر بنظرة ضيقة إلى مصالح من جانب هذه الدول في دعمها لينا بشكل أو بآخر. معنا من القاهرة عضو لجنة الدفاع والأمن القومي في البرلمان المصري السيد محمود محي الدين. أهلا بك سيد محمود معنا على سكاي نيوز عربية وفي غرفة الأخبار. سيد محمود، كلام متقدم جدا استمعنا إليه من الرئيس عبد الفتاح السيسي باتجاه الميليشيات والإرهاب في ليبيا. أيضا الرسائل كانت واضحة بجانب من يدعم هذا الإرهاب. كيف قرأت هذه الرسائل؟ كيف تتوجه وكيف ستلقي بظلالها في ما يحدث في ليبيا؟ الرئيس عبد الفتاح السيسي عبر عن إرادة مصرية واضحة وصريحة، عبر على أن الدولة المصرية هي دولة يعني تحب السلام وتسعى إلى السلام وتسعى إلى التعاطي بسلمية مع كافة الملفات ما لم يحدث عكس ذلك. الرئيس عبد الفتاح السيسي تحدث عن شقين أساسيين. الشق الأول هو استمراره في كشف ما تتعرض له مصر من أخطار قادمة من الحدود الغربية المصرية أو الشرقية الليبية في اتجاه الداخل المصري. واكتوت مصر بنار الإرهاب عديد المرات نظير أو بسبب عدم وجود سلطة واقعية أو سلطة موحدة داخل الدولة الليبية أو داخل الأراضي الليبية. يدعم الرئيس عبد الفتاح السيسي باعتباره رئيس الاتحاد الإفريقي عن هذه الدورة دورا سياسيا، وسيكون لهذا الاتحاد في المستقبل القريب دورا كبيرا جدا في احتواء الأزمة الليبية وطرق الأبواب العالمية كوحدة سياسية موحدة للاتحاد الإفريقي، باعتبار دولة ليبيا هي إحدى أهم الدول المؤسسة كانت لهذا الاتحاد الإفريقي. نعم. النقطة الثانية أن الرئيس عبد الفتاح السيسي ألقى الضوء بصورة واضحة عن وجود دورا لدول إقليمية في دعم ورعاية الجماعات الإرهابية على الأراضي الليبية. حدد الرئيس عبد الفتاح السيسي الشهور القادمة من 3 ل4 أشهر يكون وصلنا إلى حلول سياسية برضا الأطراف الليبية استكمالا لمبادرات دولية، على سبيل المثال ما يحدث في برلين أو مبادرة برلين. فإن هذا يشير إلى أن رأس النظام السياسي في مصر يتحدث عن دورا سلميا ومجهودا سياسيا. نعم. عكس ما يحدث في الطرف الآخر من طيب. محاولة التعدي على إحدى الدول ذات السيادة من خلال توقيع تفاهمات مشبوهة لا تستند للدستور أو القانون الليبي أو اتفاق السخيرات الذي ارتضته كافة الأطياف الشعب الليبي. طيب، لكن سيد محمود دعنا نقف في الاتفاق البحري بين الجانب التركي والجانب الليبي ممثلا في حكومة الوفاق. اليوم هناك مناورات بحرية قوية مصرية
ونشر لبعض السفن الحربية المتطورة. هل هذا يعد بمواجهة يعني عربية بقيادة مصرية لهذا التحرك التركي؟ هل ممكن أن نرى مواجهة بحرية إذا ما وصلت الأمور إلى أبعد من ذلك؟ لا أتصور أن يصل الجانب التركي لإحداث مواجهة بحرية مع الجانب المصري، لأنه يعلم تماما مدى قدرة وثبات القيادة السياسية المصرية ومن خلفها الشعب المصري والقيادة العسكرية للقوات المسلحة المصرية. نحن نسير على نسقين: نسق سياسي يؤديه الرئيس عبد الفتاح السيسي باقتدار، ونسق عسكري تؤديه القوات المسلحة من خلال التدريب الدائم لتشكيلاتنا البحرية في مناطق النفوذ ومناطق المناطق البحرية الاقتصادية المصرية. هذا يتم بصورة دورية، وهذا يتم أيضا من خلال عديد التدريبات المشتركة مع الجانب الإيطالي والجانب اليوناني والجانب البريطاني والجانب الأمريكي أيضا، سواء في البحر الأبيض أو البحر الأحمر. ما أعلن عنه المتحدث العسكري اليوم هو بكل تأكيد هي رسالة لكل الأطراف أن هناك تشكيلا بحريا متقدما ومتطورا قادرا على القيام بعملية عسكرية شاملة حالة أن تتعرض الأمن القومي أو حدود الأمن القومي المصري أو مصالحنا الاقتصادية في البحر المتوسط من أيا كان هذا المعتدي. لابد لنا أن نستعرض قوتنا الحقيقية بصورة يمكن رصدها أنها تتم باحترافية وأنها تتم بقوة، وأن القوات المسلحة المصرية قادرة على تلبية أي توجيه يصدر من القيادة السياسية لدرء المخاطر أو للحفاظ على مقدرات الأمن القومي المصري ومقدراته الاقتصادية للشعب المصري. لكن هناك علامة استفهام سيد محمود كبيرة وواضحة الآن: العودة في الحديث عن الحل السياسي في ليبيا. يعني حتى أهل الحل السياسي اللي هم يعني الأطراف الداخلية الليبية باعوا هذا الحل السياسي، الآن هم يبحثون عن حل عسكري، ورأينا العمليات باتجاه طرابلس. لماذا العودة عن الحديث عن الحل السياسي في ليبيا؟ هل هذا ممكن أن يكون جلبا لحكومة الوفاق أو محاولة لفصل اتفاقاتها مع الجانب التركي؟ بكل تأكيد الرئيس عبد الفتاح السيسي يتحدث من واقع مسؤوليته كرئيس لأكبر دولة عربية مجاورة لدولة ليبيا أيضا، ويتحدث أيضا بصفته رئيس الدورة الحالية للاتحاد الإفريقي. فهو هنا يتحدث باعتباره رئيس مصر وباعتباره أيضا رئيسا للاتحاد الإفريقي. واليوم من داخل التصريحات التي أدلى بها الرئيس عبد الفتاح السيسي يفهم منها أنه تتم مشاورات سياسية على أعلى مستوى ما بين الرئيس عبد الفتاح السيسي وقادة دول الاتحاد الإفريقي. وكان لدينا منذ يومان زيارة لرئيس جنوب أفريقيا إلى مصر، واليوم يجتمع الرئيس عبد الفتاح السيسي مع عدد من قادة هذه الدول. فالتحرك السياسي المصري تحركا سياسيا للدولة المصرية وقيادة أيضا للاتحاد الإفريقي، وبكل تأكيد هي رسائل واضحة لكافة الأطراف سواء للداخل الليبي أو للخارج الليبي. أما النقطة الثانية فيما يخص الأطياف السياسية الليبية، الورقة التي وقعها رئيس الوزراء السراج هي ليست دستورية وليست قانونية، ولا يعترف بها أحد من المسؤولين المفوضين من الشعب الليبي المتمثلين في قادة وزعماء البرلمان الليبي وأعضائه، فضلا عن أن لا يفوض السراج طبقا لاتفاقية السخيرات إلا إذا اجتمع مجلس الوزراء أولا وأقر توقيع اتفاقية بصورة مبدئية، ثم يعود للحصول على إجماع أو الأغلبية من البرلمان الليبي. لكن سيد محمود قبل الإجراءات لم تتم هذا موضوع عن الاتفاق البحري. دعنا نعود إلى مسألة الحل السياسي. هل مسألة الحل السياسي مطروحة أساسا؟ ما أسلوبها يعني حسب المقاربة المصرية؟ كيف ستكون؟ الآن هناك عمليات كبيرة، هناك عدم قناعة بالتحاور بأي طريقة من الطرق مع ميليشيات مدعومة من الإخوان أو من أي فصيل ثاني في طرابلس.
هذا كلام صحيح. أحب أن أوضح نقطتين لنرى كيف تكون المقاربة. أولا، أن الجيش الليبي الوطني بقيادة المشير خليفة حفتر هو متواجد الآن داخل طرابلس وداخل شرقها وداخل غربها على الأطراف، نعم، ولكن يستطيع هذا الجيش بصورة أو بأخرى أن يقتحم العاصمة الليبية ويعزل السراج جانبا، ولكن ما يمنع ذلك هو وجود اتصالات على أعلى مستوى للحفاظ على مواطني الشعب الليبي وسكان العاصمة حتى لا تحدث مجازر أو يحدث قتلى بالعشرات أو بالمئات بالأحرى داخل هذه المنطقة. فالسراج لا يسيطر على شيء، ولكن أصبح السراج يمثل حاضنة سياسية للميليشيات المسلحة التي تتفاخر تركيا بعلاقتها معها وتستخدمها لتنفيذ أجندات إقليمية، كما حدث أيضا في العراق سابقا وما حدث في سوريا سابقا وكما يخطط له أن يحدث في ليبيا الآن. بكل تأكيد الرسالة التي أطلقها الرئيس عبد الفتاح السيسي هي ليست للسراج فقط، ولكن أيضا لسكان المنطقة الغربية الليبية أو طرابلس الغرب، أن الدولة المصرية ومن خلفها الاتحاد الإفريقي والتجمع الوسطي العربي يدعم هذا المجتمع ويدعم هذا الطيف من الشعب الليبي الذي يخضع لسيطرة الميليشيات الإخوانية والإرهابية سواء من داعش أو من جبهة النصرة أو الجماعات المسلحة الليبية المقاتلة. نحن نعلم ذلك أنهم الآن أصبحوا أسرى لهذه المجموعات. إذا أراد الجيش الليبي أن يحسم الموقف بكل تأكيد هو قادر على حسم الموقف خلال أسبوعين على الأكثر، ولكن الرسالة السياسية من تصريحات الرئيس عبد الفتاح السيسي هي رسالة طمأنة لسكان المناطق الغربية في ليبيا أنكم أيضا على محمل الترحيب وعلى محمل السعة أن تنضموا إلى العملية السياسية، ولكن ستطلق العملية السياسية استكمالا لجهود دولية تتم في برلين، وستتم أيضا من خلال العلاقات المصرية المتطورة مع دول شمال المتوسط وأبرزها إيطاليا وأبرزها فرنسا وبريطانيا وإسبانيا في هذا الموضوع، فضلا عن التحالف المصري القبرصي اليوناني في منطقة جنوب وشمال المتوسط. أشكرك. كان معي من القاهرة عضو لجنة الدفاع والأمن القومي في البرلمان المصري السيد محمود محي الدين، شكرا جزيلا لك.